السلام عليكم. بعد هذا الغياب اللي دوزناه شوية د الوقت، نرجعوا بهذا الاقتراح اللي هو بسيط وغادي يعجبكم بزاف. واخا كلشي كيعرف يصوبها، ولكن دائما كيبقى داك القضية ديال السهل وهو صعيب، يعني السهل الممتنع، اي شي حاجة اللي كتقولي بانها راها سهلة وفي نفس الوقت عندها des astuces اللي خاصك تطبقيهم باش تجيك زوينة وتجيك مرمله وبطريقة اللي تعجبك، وهي الحرشه اللي كتعجب بزاف ديال الدراري وتتعجب كلشي. غنديروها بطريقة بسيطة عادية. كنعرفوا ان كاين بزاف الانواع ديال الحرشه، ولكن دابا غنديروها غير بالطريقة العادية وتتجي غزاله حتى هي. غادي ناخذوا سميده 400 غرام تقريبا، وغادي نديروا معاها واحد ربع كاس ديال الزيت ونخلطوا مزيان حتى كترمل داك السميده، ونزيدوا ليها واحد معلقه صغيرة ديال الملحة وتقريبا معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية، وغادي ندير واحد جوج معالق ديال السنيده ونخلطوا هادشي مزيان. كنبسبسوه باش كيجينا يعني مرمل غير بالاطراف الاصابع، ما كنعجنوهاش باش ما كتجيناش بحال الخبز. من بعد غادي ناخذوا الماء اللي غادي نكونوا مدفينو، كنبداو نخلطوه بشوية بشوية وحنا كنزيدو. كتكون شوية كتبان خفيفة باش ما كنديروهاش قاصحة، كتجي شوية خفيفة واخا كتبان انها جارية، ولكن راه خفيفة عاد مازال السميده كتشرب داك الماء. صافي كنخفوها شي شويش، كنخليوها كترتاح. ومني كنكونوا سمدنا السميده مع القوام ديالها، كناخذوا واحد الحفينه كنكون خليناها جانبا. هذيك السميده اللي غنخليوها في يعني à part، يعني في سليفه بوحدها، هي اللي غادي نرشوها فوق من المقله. بعد ما كنكونوا وجدناها وسخنا المقله مزيان، كنقصوا شوية من البوطه، كناخذوا داك الكره ديال la pâte اللي صوبناها ديال الحرشه وكنديروها فوق من المقله، تنقصوا شوية عليها من البوطه وهكذاك وتنقادوها مزيان. وكنديروا عاوتاني داك السميده، عاوتاني كناخذوها وكنرشوها من الفوق، كنحاولوا نبسطوها غير هكا بيدينا غير بشوية، والجوانب حتى هما كنقادوهم شي spatule او معلقه. صافي من بعد ما كنقادو الجناب وكنقادو الوجه بداك السميده المرمله اللي كنكونوا درناها قبل ما نزيدو الماء، وكنخليوها كنزيدو شوية من البوطه باش كتبدا كطيب. ما كنجهدوش البوطه، كناخذوا شي cure-dent ولا شي قطيب هكا د الخشب وكنبداو نثقبوه شوية من الفوق باش كتنفس وباش كطيب حتى من الداخل. ملي كنحسوا بها تحمرات، كناخذوا ديك spatule كنبقاو نضربوا لها غير الجناب هكا شوية باش كنعرفوا بانها ما لصقاتش، ونقلبوها للوجه الاخر وكتحمر عاوتاني شوية وكنقدموها وتجي ان شاء الله غزاله بالصحة والراحة. وطريف اللي كيبان بانه مرمل وكتجي زوين، وكناخذوها مع زبيده بلديه ولا جبن ولا اللي بغينا. نتمنى الاقتراح البسيط هذا يعجبكم، وبالسلامه في الاقتراح مقبل ان شاء الله.